La famille, bien, on se retrouve nouvelle vidéo. نحيد دابا نسمح حدي بوحدي في الطوموبيل باسكو كيخنق شويه مع هاد الصال. دونك نوفو فلوغ اليوم اونترينمون. عندنا اونترينمون غادي نمشيو نترينيو هاد العشيه هادي. اونترينمون سبيسيال ما مولفينش تشوفوا بحال هاد لو تيب دونترينمون في لاشين يوتيوب. علاش؟ حيت ما عمرني ما مشيت على بروغرام ديال بي بي ال. دونك اون بري ورك اوت عندي بانانا، غادي نضرب بانانا، وعندي هاد لي بواسون ريز اللي تندوي لكم عليهم بزاف في انستغرام. دونك اللي بغاو ما كاين حتى في بروتين بار عندي في المحل تنبيعهم. سي كوا هاد ريز بحال داك التخابق ديال ريد بول هذا، سوف كو هذا زيرو كالوري زيرو سكر. اون بلوس دو سا شابع احماض امينيه. دونك سي دي بي سي ا احماض امينيه، وفيهم ولا كافيين مازال فيهم 300 ملغ الكافيين. 300 ملغ الكافيين سي ليكيفالون تاع 4 ولا 5 ديال القهوه. دي طون ساشون كو قهوه فيها 80 ملغ ديال الكافيين، هذه فيها 300. دونك ها علاش نشرب هادي اي كوم سورس دو كاربز. الانرجي اللي غادي نحتاج سورتو في البي بي ال، سي ان بروغرام اللي كيحتاج با مال دينيرجي. دونك البانانا ديالي قلتي لا فين الله هشام؟ ما بقاش تقدك الطوموبيل اخويا، ما بقاش تقدك الطوموبيل. الله يسمح لك. دارني البرد. ويلي ديك ما كورونا. تشرح لينا شويه لاسونس ديال اليوم باش نوجد وندير الموسيقى. لا سيونس ديال اليوم، ولكن انت ما تبغيش دير هذاك البروغرام ديالي. علاش؟ انا نورمالمون غندير 4 اكزور ديال الظهر. فوالا هذا هو اللي صيفط لك عليه فوكال قبيله. اش مصلح انا كنفكر كنقول المحال واش يبغي يدير داكشي اللي بغي ندير. لا ندير انا ماشي مشكل. انا غير قلت لك بحال البارح ياك، انا شفتي في البارح فاش وصلنا للكتاف ما تقدرش تقل اوطون كو اون ديبيو دو سيونس. فهمتي؟ انا باغ اكزومبل شي كون جيتيني البارح قلت لي ديفلوبي ميليتير، غنبقى نشوف فيك نقول لك اش من ديفلوبي ميليتير. انا قلبت وكاين با مال دو بروغرام كيف البروغرام اللي دانا البارح، وكاين اللي كيدير الطريقه ديال باغ اكزومبل غدير الظهر اكزرسيس ودير اكزرسيس ديال الكتاف، اكزرسيس بيسابس وترجع. تقدر باغ اكزومبل لا نجي دير بحال داكشي درنا ديال البارح وجودي دير هادشي اللي قلتي نتايا. فهمتي؟ داكور. دونك تمشي كونسونطري على داكور. فيك هو بروغرام كيمشي على 6 ايام. دونك 3 ايام الاولى نقدروا نديروا كل ميوسكل حتى نساليوه عند ندوزو الميوسكل الاخر. ستادير باغ اكزومبل لاسونس ديال اليوم نديرو الظهر بوحدو، ندوزو الكتاف اللور بوحدهم مع اللاتيرال، وعاد نساليو بالبيسبس. مي في لا دوزيام سيونس ديال بول اللي غنديرو هاد السيمانه، ديك الساعه نقدروا نديرو واحد هكا عاد نعاودو نرجعوا للظهر بيسبس ايبول. دابا تقدر ما ديرش ما تخدمش لا انكليني لا نجي وجوجي. داكشي اللي ما درناش البارح غنديروه من بعد غدا ياك. يس ليتس دو ات. بعدا اول حاجه لا كاليتي د لا فيديو حاول تردها اون 4 كا. الا عندك شي كونيكسيون مزيانه ولا كنتي شافا كونيكسيون الجيران دير اون 4 كا وشوف واش كاين شي فرق. نورمالمون لا كاليتي تكون ديما احسن اون 4 كا. غادي نمشيو على لا سيونس غادي نبداو دابا. محال واش غادي نقدر نشرح لكم ليزيرسيس حيت كاين شويه الموسيقى لتحت حيت منها اون طون حتى واحد لا فيديو لا صال. دونك شويه ديال الموسيقى بور لا موتيفاسيون. الترتيب ديال ليزيرسيس غادي تشوفوه، وديك الساعه نتلاقاو في الاخر لا سيونس بور ان ديبريفينغ بور ان بيلون بور كيف ما بغيتو. دونك اون اترا ترينينغ وسط لاصال عندي 15 غرام ديال الاو ا جميع الاحماض الامينيه، مجموعه من الاحماض الامينيه، وغادي نعطيك لوسونس ديالنا. It was at this moment he knew he fucked up. شي تكون طويل شحال خايبه. Yeah, I just wanna be the greatest. Everybody knows my name, shit. I'ma have this whole fucking game list, spitting with the same wit, and I'm gonna be famous. Ain't nobody able to delay this. Coming up, I had a vision to make it. Never wanted to be nothing, always wanted to play shit. Sit in class, always wondering why I learn the same shit. How the hell am I different if we all know the same shit? I ain't never let them doubt me, it's about me. Keep my head down, let my mouth speak. This around me, they all about the جوبونس 8 درنا نقيم. شي هاد اللي غير في القيام 100 كيلو صافي. Man, I just wanna be famous. Yeah, I just wanna be the greatest. Yeah. Man, I just wanna be famous. Yeah. And I'm not playing any more games. Either put me on the charts or I'll put you up in flames. Better recognize art, cause I don't forget names. Should've seen me from the start, coming at you like a train. Think I'm about to fall apart every single fucking day. Seeing all these damn stars with my well-deserved fame. And I spit these gold bars while they spitting out shit. Man, I give this shit hard, but it gives me back pain. I wanna be a spectacle, they skeptical. But man, I got that chemical, exceptional. I do it all intentional, professional. So I can make that decimal incredible. I'm not thinking, man, they're saying that I've gone insane. I'm not ever gonna make it cause the game has changed. I'm not good enough, man, no that's not okay. Tell me that shit again and I'll stop your brain. I just wanna be the greatest. Yeah.
Man, I just wanna be famous. Yeah, yeah, I just wanna be the greatest. Yeah, man, I just wanna be famous. Yeah. Now wake up, you got some shit to do. It's 6 a.m., I don't care, you got some shit to prove. Cause right now, you ain't got nothing that big to lose. So get your ass to work and don't you dare hit snooze. Can't stop this, I'm obnoxious. And I'm honest and novice with promise. Made monstrous, I'm conscious, but I'm nauseous. Think I've lost it, I've got it. Spitting all this, still I'm not it, I've got this. I will not quit, man, I'm all in. Ballin', on a budget, man, I'm stalling. Crawling, cause I'm nothing, but I'm all in. Calling, I'll be something, yeah, I'ma get it now. You can leave if you don't like it. Say it out loud, you believe it, you can bite this. Keep my head down and I keep on going timeless. Make it somehow, I believe it when I write this. I just wanna be the greatest. Yeah. Man, I just wanna be famous. Yeah, yeah, I just wanna be the greatest. Yeah, man, I just wanna be famous. Yeah. دابا عرفتو دابا اش تابعنا احسن ربطه على وجه الارض. قال لك سعد كيعرف شي بلاصه تما مزيانه فين معايا ميور بولي بورتوغي. انا نسيت هاد القضيه. قال لك بولي بورتوغي، هذا شي دجاجه جايبينها من البرتغال. اي كون لوي ها هي فريمون كي الصاد كيف قلتي خصك تكون واكل. انا مازال خصني نقاد لي زوغير ديالي ديال الماكله مع تنترينيو. مي فيكو حنا تنترينيو مع ديك الجوج ونص بحال هكاك، تلقاني انا يلاه ضربت الفطور وتنضرب بخي وركا. دونك دوكو تنتريني غير بالفطور وتتحس بها، تتحس بلو مونك دينيرجي. هاد البروغرام فريمون فيكو تتقيس 3 ديال لي موسكل وجوج ديال لي غرون موسكل، تتحس بواحد لو مونك دينيرجي. دونك سي بور سا كل واحد خصو ياكل. يا بسم الله. بعد 16000 ساعه السيده كان غادي يسخف لي انا. كان يسخف صافي وصلنا. نص والله الا درنا نص ساعه طريق، سورتو حنا من جايين وخارجين فلور دو بوينت. دابا ديك الساعه بحال هكا الدنيا عامره. دونك سورتو الريستورون جا في معايا. دونك هو اللي قال لنا غادي نمشيو لواحد الريستورون كيديروا الدجاج ديالاش بورتوغي ديال البرتغال. داكشي جاي من البرتغال. حنا غادي نجربوا وغادي نقول لكم. جيسبر تكون تزاد فينا شي ضلعه. بس قول لي اخويا انا عارف شنو ناخذ. بغيتي لا موتي ولا بغيتي فرانغو كامل؟ موتي. دابا انا يلاه خديت الشيكور ديالي دونك جو بونس غير لا موتي بارك عليك. موتي انت شنو ناخذ؟ انت اللي مولف. موتي كيعطيوك ان اكومبانيومون. انا كناخذ الا خديت موتي كناخذ بوتيتوز. كتاكل الحار. ساش كوليس. ناو وي جود. بصحة. لا بصحة. دابا اللي زوين في هاد السيد ما كلاش بوحدو، كلا وكل معاه. خير. تبارك الله. مي سيتي بون الصاد، سيتي بون. سيتي تري بون. عندهم حتى هاد لاصاد هادي زوينة هادي. لاصاد ماروكان بيان اونسيزوني، بطاط دوز تاهي، دجاج تاونا ديال لاصوص هادي حارة. سي با اون بوبليسيتي، غير هادشي هذا زوين وبغينا نبارطاجيوه معاك. صح وكيمسح لي مسكين ديك لاصوص حارة. سيدي صافي داز البيسابس داكشي. ايوا بصح. Day 2. صباح خير. وقت الفطور نشوفو بدا شحال في الساعة. انا بغيت الفوكس سعود قلق سمي كاين ما يدار هاد النهار، ولكن قبل نمشيو نقضيو اي حاجة. الفطور الا ما كانش فطور انا غنغيب. الوغ بور الفطور ديال اليوم الوغ غناخد كيف ديما 5 البيضات. تندير اومليت، غير هو فيكو طلعت ليا الاومليت في راسي. شنو تندير؟ الاومليت تنخلط فيها ما عادش غيبان لكم انا شي تخربيقه. داير تما بطاطا حلوه، داير 70 غرام ديال بطاطا حلوه، وداير 30 غرام ديال كفته ديال الدجاج.
دونك باش ما يبقاش يجيني المذاق ديال البيض باسل تنخلط مع الكفته ديال الدجاج تنخلط مع بطه حلوه بحال الطوختيه تقريبا. بون الطوختيه ما كيكونش فيها الكفته ديال الدجاج، مي انا زدتها باش نزيد نطلع شويه لي بروتين، نقصت من البيض باش نطلع شويه في لا بروتين ديال اللحم. دونك فوالا غادي ندوز بهذا وعندي السوق غادي نزيد عاوتاني واحد خبز ديال الزراعيه بان دومي على حسب شنو كاين، شويه ديال الزيت العود من الفوق، وكندوز كيف ديما باللويزه. انا اللويزه تندير واحد ايطرونس ديال اللويزه تنخشيها في الثلاجه تتبرد وتندوز بها النهار كامل. دونك فوالا الفطور ديال اليوم، وديك الساعه نخرجوا نقضيو الاغراض ديالنا. باقيين 8 اليوم الجمعه، دونك غدا نعاود نجيب ان شاء الله. صافي سامش. ما تدير لي كوكيزات هشام زيدهم. انا غادي نصوبهم كاملين باسكو الحد اوف، ما تنصوبوا الحد صافي. يلا واحد شويه انا جاي. يلا سلام. وا الصوت مخنوق، ما تخافوش ماشي كورونا، واحد شويه ديال الرواح. نسيت نعست بالشرجم، لقيتو واحد شويه محلول هاد الصباح وضربني البرد. تعرف داك الاحساس فاش تكون ناعس وتتنفس الهواء بارد، تتحس بنيفك بارد، فهمتي؟ كي تتحس بداك الرواح غير يجي. دونك لو روميد كونتر الرواح و تا باش ترونفورسي سيستيم ايمونيتير ديالك مع هاد الكورونا هادي، عندي د لا فيتامين سي. دونك تناخذ 1 غرام ديال الفيتامين، تاخذوها غير من عند الفارماسي. جو سي كو اليامات الفارماسي مقطوعه باسكو كلشي ولا كياخذها، دونك روبتور دو ستوك. دونك هادي فيتا سي 1000 تاخذ وحده افيرفيسونت، غنديرها في شويه ديال الماء وغادي نزيد في حالاتي. عندي هنا اوميغا 3، مزال الواحد ياخذ دي اوميغا 3 اون سوبليمونطاسيون. علاش؟ حيت في لاليمونطاسيون ديالنا اون جينيرال الواحد فاش كياكل عنده ديما ان ديزيكيليبر. كون سور ان غادي يكون عندك ان ديزيكيليبر بين اوميغا 3 اوميغا 6 اوميغا 9. ومع هادشي تنزيد دي مولتي فيتامين. دونك ما فيهش غير فيتامين سي، فيه فيتامين ا، فيتامين بي، فيتامين سي، فيتامين دي، فيتامين لي بغيتي. دونك فوالا غير معلومه اضافيه على حساب الفيتامين، باسكو اللي كياخذ ملتي فيتامين كلشي تقريبا كلشي كيقول لك فاش ندخل طواليت حاشاكم. بون ما غاديش فاش واحد كيبول ما غاديش نقولها اون فرونسي سي سا باس ميو، فاش الواحد يبيس ولا يلورين سي سا باس ميو، مي كلشي كيبول الدري كيف البنت. فاش لورين ديالك البول ديالك كيكون صفر فلويو، كيقول لك علاش؟ سي لا فيتامين بي 12. دونك غادي تشوفوا الا جيتو سورتو قلبتو في البورسونتاج ديال لي فيتامين اللي كاينين في لي ملتي فيتامين، غادي تلقاو الفيتامين بي 12 بارابور لي بوزوان جورناليي، الاحتياجيات اليوميه، جو بونس كو سي سا، مضروبه في 40. يعني عندك 4000% ديال الاحتياجيات اليوميه ديال الفيتامين بي 12 اللي عندك في الملتي فيتامين. 4000% ماشي 100%، 4000%. يعني عندك بزايد وكثر من القياس. وعلاش بزايد وكثر من القياس؟ حيت الواحد اللي كيتريني ماشي واحد اللي ما كيترينيش. واحد اللي ما كيترينيش يمشي ياخذ ملتي فيتامين فارماسي عادي، عنده الدوزاج عادي. من الواحد اللي كيتريني كل نهار محتاج لي فيتامين اكثر من واحد اللي ما كيترينيش. بحال واحد كيتريني محتاج بروتين اكثر من واحد ما كيترينيش، محتاج لي كالوري اكثر من واحد ما كيترينيش، محتاج الكاربز اكثر من واحد ما كيترينيش، محتاج لي اوميغا 3 اكثر من واحد ما كيترينيش. سي تو افي نورمال، داكور؟ دونك ها علاش هذا الي سور دوزي، وداكشي علاش البوله ديالك تكون صفراء. ما عندكم مناش تخافوا، سي جوست الفيتامين مدوزي كثر، فيتامين بي 12. وعلاش صفر؟ قال لك ابارامون باسكو الي اكستري من واحد الفخوي اللي هو اللون ديال داك الفخوي صفر. هادشي اللي لقيت في لي ريشيرش اللي دات. وانا هاد اليامات شنو تندير؟ كل نهار تنتريتي ان سوجي، كل نهار تنجبد ان سوجي وتنفرتك والديه. وعندي هنا واحد الكارني تنقيد فيه. دونك البارح خدمت على شنو؟ البارح خدمت على لي بي سي ا، زدت عاوتاني معلومات اضافيه على لي بي سي ا، وشفت الكرياتين وشفت لاسيميلاسيون ديال لي بروتين فوقاش واش قبل من بعد لونطرينمون. المهم هادشي كامل داكشي بنين لو ميور في كازا. كيدور طاه بشوى. عطيتي باش يقول لنا كيدير لنا الاشهار. الاشهار ديال مزيان ديال الباسكت. هذا معجبين مشهور اللي سولتي في كازا على الجبيري هي واش والو انايا. فين شوف يديك كاين والو. وانا تعطيني عطاك اخويا، عطاك شحال بغيت. عاطي الله 1000 درهم 2000. انت كاع ما تستاهل اخويا داكشي رقيق، داكشي غليظ. انا نستاهل داكشي غليظ. نتهلا دابا نبيعو عليهم البرودوي. يلا تلاح. دير الماسك ولا ما نطلعش معاك انت. هو دير الماسك ولا ما نطلعش معاك. هاي بليزير.
ديروا كمامة ديالنا Bon, باسكو on a lancé un nouveau produit protéine bar, le beurre de cacahuète, 400 grammes, produit 100% naturel, ou disponible sur Glovo et Calix en livraison. ويلي بلاسمون برودوي ديال تا هو غادي يدير انستغرام وبيدير دير بلاسمون برودوي. دونك البيض كاكاوات اللي بديت نصوبوه بروتين بار مكتوب هنا بروتين بار. دونك هذا طبيعي ناتوريل فيه غير الكاوكاو مطحون صافي سيتو 400 غرام عندك هنايا ب 40 درهم. دونك الثمن مناسب سورتو كو سي ان تروك اللي مصوب باليدين ناتوريل ما فيه والو ما فيه لا ملح لا سكر لا حتى حاجه زايده. دونك عندك كل بيض كاكاوات هذا مزيان في الفطور. Pour les valeurs nutritionnelles, لي فالور نوتريسيونيل تلقاو في لاباج انستغرام ديال البروتين بار طونوبيطه سوني يعني خصني ندير لا سانتور دو سيكوريتي. المخالفه. بغيت نعطيكم رونديفو وسط السيمانه وغادي نفلوغي عاوتاني باسكو غادي نطلعوا للمحمديه غادي نشوفوا واحد اللوكال تما في محمديه. كاين دابا بزاف ديال لوكال اللي تنشوفوه في كازا محمديه ضباط. اي مازال دابا سي لو سبرينت فينال. دابا خصنا نعزلو فريمون خصنا نعزلو باسكو فريمون خصنا نحلو لو دوزيام بروتين بار. ناقصنا دابا غير لوكال نلقاو ان فغي لوكال اللي بغينا باش نزعموا عليه. دونك غادي نتلاقاو مع بشير غادي نتسناو بشير حتى هو غادي يجي وسط السيمانه غادي يكون معنا محسن غادي نمشيو ثلاثه باش نشوفوا ديك الساعه كاملين نتفقوا ولا لا نتفقوا على هذا اللوكال ولا لا. دونك غادي نديكم معايا المحمديه ونتسناو بشير فيو هو ساكن في الرباط هو اللي غادي يتكلف لي لوكو تما في الرباط. اون فوا غادي يلقى شي حاجه غادي يقولها لينا. وانتم في لي كومونتير قولوا لي فين تتشوفوا فين تتخيلوا بروتين بار تحت داركم فين جات داركم فهمتي. إينافيل تو سامبلومون باسكو حنا سانوزاد حتى حنا تنشوفوا على حسب لي كومونتير ديالكم تنشوفوا فين كاين لو بلوس دوموند باغي نحلو وحنا ديك الساعه تنخمو حتى حنا. يلا وصلوني واحد لي كولي اللي كومونديت فيهم مكملات غذائيه. دونك هادو غادي يكون السوجي ديال لا فيديو. دونك غادي نحلو دابا قدامكم مي بون عندي ثلاثه. دونك عندي ها واحد وهما ثلاثه انا ما عرفتش غيبانوا لكم ياك فوالا. دونك هما ثلاثه غادي نحل نشوف فينا هو اللي بغيت ندير عليه لا فيديو اللي غادي يكون السوجي ديال لا فيديو اليوم ونوريه لكم. كولاجين مكمل غذائي اللي انا جو سوي سور كو 99% منكم ما كياخذوش وما عارفينش سكو سي. دونك سي لوبجيكتيف ديال هاد لا فيديو سي لو سوجي اللي غادي نتريتيو. غادي نقول لكم فاش كينفع الكولاجين اللي غادي يخليك انك تبوستي لي بيرفورمانس ديالك تولي عاوتاني احسن تهز انكور بلو لو تهز الثقل. وفورسيمون فاش واحد كيهز الثقل كيديفلوبا لا ماس ميسكولار ديالو تديفلوبا وكيزيد لقدام. وهذا لوبجيكتيف ديال اي واحد فيكم كيف لوبجيكتيف ديالي تاع سكي فو صافو على الكولاجين سي هو ديجا موجود في الذات ديالنا. الكولاجين تتلقاه في لابو ديالك في اللحم ديالك تتلقاه في الظفر ديالك تتلقاه في الكارتيلاج وتتلقاه في لي طوندون. بالنسبه لي طوندون الناس اللي ما عارفينش شنو هما لي طوندون كاينه شي حاجه اللي تتخلي الموسكل يلصق في العظم كيتسمى لو طوندون. داكور غنخلي لكم واحد التصويره هنا باش تعرفوا بلوز او موان على شنو بغيت ندوي. الكولاجين سي اون بروتيين اللي فيها مجموعه من الاحماض الامينيه منها واهم احماض امينيه اللي تتكون الكولاجين هي لا برولين هيدروكسي برولين وغليسين والهيدروكسي غليسين. هما احماض امينيه اللي تتلقاها في الاليمونطاسيون ديالك ولكن تتلقاهم بكميه قليله بزاف. واللي خاصك تعرف الواحد فاش كيفوت العشرينات 20 عام كل عام تتنقص ليه 1 حتى ل 1.5% ديال لا برودكسيون ناتوريل ديال الكولاجين. باش ندخلوا في فيف دو سوجي وما نعطلوش هاد لا فيديو بزاف. الواحد من بعد لونطرينمون ديالو شنو كيهلك الميوسكل ديالو كيهلك لي زارتيكولاسيون وكيهلك لي طوندون. والاكثريه فيكم فاش كيكون كيتريني تتنوض عليه لي دولور كيبدا ينوض عليه الحريق في الكود ولا هذا داكور في لي زارتيكولاسيون ولا لي طوندون حتى هو كيبدا ينوض عليه لي دولور. دونك بالنسبه للميوسكل ديالك ما عندك مناش تخاف. الميوسكل ديالك غير فاش تاكل تعطي الميوسكل ديالك الدهون الصحيه تعطيه البروتين تعطيه الكاربس تعطيه داكشي كامل اللي خاصو صافي الميوسكل ديالك كيبرا. ولكن كيبقى عندك مشكل في لي زارتيكولاسيون وفي لي طوندون. كيفاش غادي تداويهم جوستومون هادشي اللي غادي نحاولوا نشوفوا. غادي تداويهم بالكولاجين. الكولاجين كيخلي ان لي طوندون ديالك والموسكل ديالك يبراو يكون عندهم اون ميور ريكوبيراسيون. وفورسيمون فاش تكون عندك ريكوبيراسيون حسن فاش واحد كيريكوبيري كيقدر يمشي يتريني عاوتاني كيقدر يبروغريسا كيقدر يدفع انكور بلو لور سورتو الا كان عندك لي زارتيكولاسيون لي طوندون ما كينوضوش عليك. دونك تقدر ديفلوبي راسك في لا شارج ديفلوبي لا شارج وديفلوبي الموسكل ديالك وتزيد لقدام. وهذا لوبجيكتيف ديالنا سورتو باغ اكزومبل بالنسبه لي انا اللي بديت على ان بروغرام جديد اللي هو البي بي ال بوش بول ليغ. سي ان بروغرام اللي تخدم كل موسكل تخدمو 2 مرات في السيمانه. دونك انا كل 3 ايام تقريبا تنعاود نقيس الموسكل اللي خدمت ومحتاج بزاف د لا ريكوبيراسيون. والكولاجين يفون فير دو بيان سورتو كنا في هاد لا بيريود ديال لا ماس تنتقل بزاف. وفاش واحد كيتقل بزاف راه كيهلك لي زارتيكولاسيون وكيهلك لي طوندون ديالو. دونك سي لا ريزون بور لاكيل الكولاجين مهم للناس اللي في لا ماس وكيتقلوا
الا كنتي تتقل خاصك هاد الكومبليمون اليمونتير بوغ اون ميور ريكوبيراسيون وباش تقدر مازال تدفع اونكور بلوس وايفيتي لي بليسيور باسكو الواحد الا مشى تتبليصا ما عمره ما غادي يزيد لقدام غادي يرجع للور. دونك فوالا غادي نشوف معكم دابا غير بالنسبه للدوزاج الواحد اللي كياخذ هادشي غير باغ بريفونسيون زعما باش ما يجيه والو باش ما يضروهش لي طوندون لي زارتيكولاسيون ديالو يقدر يمشي على بين 6 غرام حتى ل 10 غرام اللي تاخذ في النهار ودو بريفيرونس الواحد يقسمهم لي غوبا يقدر يقسمهم على جوج مرات ياخذ واحد مره في الصباح وياخذ مره العشيه في لاكولاسيون ديالو داكوغ قسم لي على جوج ديال لي بريز بين 6 حتى ل 10 غرام الواحد اللي ما فيه والو. اما الواحد اللي نايض عليه الحريق يقدر يمشي بين 10 حتى ل 20 غرام داكوغ وعاوتاني يقسمهم سور دو ودو بريفيرونس عاوتاني كاع تاكلهم من بعد الغوبا ديالك. فوالا حنا تريتينا لي سوجي غادي نزيدكم واحد المعلومه ولا جوج بالنسبه للكولاجين. بعدا الواحد يحاول ياخذ كولاجين مارين كولاجين داكور باسكو حنا اون طونك مسلمين شي حاجه اللي جايه من الحلوف ما عندنا ما نديرو بها. دونك كولاجين مارين جاي من اي حاجه متعلقه بالبحر داكشي اللي جاي من الحوت داكور. دونك حنا كاملين تناكل الحوت ما عندناش مشكل مع الحوت وما عندك مناش تخاف تلقى شي حاجه ماشي حلال ولا هذا ناكل في الحوت راك مهني. دونك حاول تاخذ كولاجين ماران ولا مارين كولاجين كل واحد كيفاش كيسميه غادي تلقاه. ومعلومه اضافيه اللي بغيت نزيدكم هو ان الكولاجين من غير هادشي اللي شرحت لكم مزيان حتى للصحه ومزيان للابو. شحال شحال من الناس كيديروا اون كور كياخذوا على قبل لابو ديالهم باش بحال ترجع لابو ديالك بحال الدري الصغار فهمتي تتولي المهم فهمتيني. مي حنا ما تناخذوش لهادشي ولكن حتى هو سي ان دي زيفي بوزيتيف ديال الكولاجين. دونك فوالا غير على هاد المعلومات اللي سيغمون غادي تكون استفدتي شي حاجه ما تنساش دير بتي بوز بلو الله يخليك الله يرحم الوالدين داكور راكم عزاز عليا بزاف وانتوما بينوا لي بحال انا عزيز عليكم. ميرسي لكم شفتوا لا فيديو بارطاجيوها مع اي واحد ان بتي بوز بلو صافي توجور بليزير وانا نحاول نقول لكم تري بيانتو ان شاء الله. جو سي كنت تعطل مي خاصني غير ان سوجي داكشي علاش قلت لكم قبل كتبوا لي ان سوجي في ليسباس كومونتير باسكو انا تنقرا ليسباس كومونتير وتنعزل ان سوجي باش ندير لكم فيديو. ما تنبغيش ندير اون فيديو فيها غير لونطرينمون سورتو في هاد الوقيته دابا الكونفين ماشي كونفينمون مي بحال والو نقدروا نجيو ليه فرنسا وفي الكونفينمون حنا ما عرفناش لي صال سادين عرفتكم ما تترينيوش. دونك علاش نبقى نعطيكم دي فيديو فيهم لونطرينمون باش تفخصوا سورتو فهمتي دابا حتى واحد ما كيتريني. دونك تنحاول تريتي لكم ان سوجي un petit pouce bleu, partagez et je vous dis à très bientôt Inch'Allah pour un nouveau vlog.